سان فرانسيسكو كمان عدد من اللبنانيين عم نتابعهم هلا عم يدبكوا ايضا يعني بالولايات المتحدة.